قعدة صفا. اي اصدقائي، اهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من البودكاست المفضل بتاعكم قعدة صفا. وحشتوني والله. انا عارف ان انا معاكم كل اسبوع وبتاع، ولكن انا بقالي كتير ما سجلتش، وبقالي كتير ما دخلتش الاوضه ظبطت المايك ومش عارف ايه. وبصراحة انا بحس الاوضه دي يعني ثيرابي كده، بحس ان هي فعلا مكان للراحة والهدوء، ويعني الواحد بيبقى نفسه جدا وهو في هذا البودكاست بشكل او باخر او جزء منه يعني. ولو اني متوتر شوية لاني من شوية كنت بحاول اسجل، وفي حد تحت شغال دق في دماغي 24 ساعة، كل يوم يصدعني وكل يوم شغال 24 ساعة وانا تعبت. فانا اخشى ما اخشى انه يرجع يشتغل تاني واحنا بنسجل دلوقتي. طبعا انتوا بقى متخيلين ان انا سايب اللي ورايا زي كل مرة وجاي بسجل وسايب كل حاجة ورايا، ولكن المفاجأة في هذه المرة ان انا كاتب ان عليا التاسك بتاع تسجيل البودكاست في هذا الوقت، وتم يعني باستثناء الحبة اللي الراجل اللي تحت دول ضيع لي وقتي فيهم. تم ايه الجلوس في هذا الوقت فعلا لكي اسجل هذه الحلقة، مما ياخدنا بقى الترانزيشن الجميل لايه لموضوع الحلقة، وهو وهو الوقت. ولما اجي اتكلم عن الوقت دلوقتي مش هتكلم بقى الكلام اللي هو بتاع دروس اونلاين وقنوات الموتيفيشن ومش عارف مين، ولكن انا عايز اتكلم عن وجهة نظري الجديدة اتجاه الوقت، واللي بحاول على قد ما اقدر ان انا يعني استفيد منها وعايز اشاركها معاكم. وهو يعني الموضوع للناس اللي في سننا، لاني هتكلم من وجهة نظر حد عنده 20 21 سنة وشايف الموضوع عامل ازاي، مش من وجهة نظر حد كبير وعاش وبتاع وجاي بقى يكلمك ويقولك ويعمل. لا، انا عندي بس شوية حاجات اتغيرت وعايز ان انا اتكلم فيها. اكيد هتفيد كتير منكم، واكيد هيبقى كل واحد عنده رأي او حاجة ممكن يناقشني فيها عن الموضوع ده، وهتبسط جدا لو دخلتوا كلمتوني ونتناقشنا وبتاع، علشان هو ده اللي انا عايزه من البودكاست. هفضل اكرر ده كل مرة. في هذه الايام، هذا هو اليوم الثالث اللي انا بعيشه من غير موبايل. خايف بعد ما اتكلم الموضوع يحسسني بانتصار وهمي، ولكن اتمنى ده ما يحصلش يعني. الاسبوع اللي فات كنت، او يعني من الكام 3 ايام دول، او يعني خلينا نبدا من ورا شويه. يعني الشهرين اللي فاتوا يمكن اكتر من كده كمان، الحياه كانت عشوائيه. يمكن من شهر 11 مثلا الحياه كانت عشوائيه جدا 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 يعني. وقبل شهر 11 الواحد ما كانش يعني في اكثر حاله تنظيميه في الحياه، بس كان عنده بعض من الحاجات اللي بتحكمه، اللي هو انا بروح الجيم، اللي هو انا عندي شغل في الوقت الفلاني، اللي هو انا عندي الكلية المحاضرات في الوقت الفلاني ومش عارف ايه وبتاع. جه على شهر 11 كده حصلت مشكلة في الشغل اختل توازنه، وجيت حققت هدفي من مروح الجيم، وهو اني خسيت. ودي حاجة عايزين نذكرها، ان فكرة ان انت لما بتربط نجاحك بهدف، بمجرد ما توصل للهدف ما بتكملش في اللي انت بتعمله، لكن لما بتربط نجاحك بسيستم هتكمل في اللي انت بتعمله، لانك مش مرتبط بانك تخس او مش مرتبط بانك تعمل عضلات، لا انت مرتبط باللايف ستايل. ودي حاجة يعني اجس ان احنا هنروح لها كمان شوية. فلما الدنيا يعني حصل شوية تغييرات كده، انا كمان ابتدى يحصل لي ايه تغييرات. ومع اني في الكلية مع الناس الواحد كان حابب ان هو يتعرف عليهم، فاللي هو ايه عايز اعيش الحياة بقى، الواد بقى اللي مش عارف ايه وبتاع و... واروح واجي ومش عارف ايه واتحرك وما عشتهاش يعني اصعب عليكم برضه. فاي حد يقول لي تعالى يعني غالبا هتلاقيني بقول له يلا، هتلاقيني مستنيهم اصلا يروحوا، هتلاقيني بحاول اضيع وقت باي طريقه، مش عايز ارجع البيت لاني ما عنديش تنظيم او خطه لاي حاجه هتتعمل. وانا عارف ان معظمنا كده، يعني عارف ان معظمنا الحياة بتمشيه، واللي بيحصل في اليوم بيمشيه. عنده النهاردة محاضرة هيروح، عنده مذاكرة الامتحان هيذاكر، رجع البيت وما عندوش حاجة، فهو ما عندوش حاجة. وده من وجهة نظري هو أكبر غلط في الوجود. وأنا هنا مش جاي أنظر على حد، أنا هنا من أول الناس اللي وقع في هذا الفخ، وأنا عارف إنها مش هتكون أول ولا آخر مرة أقع فيه، لأني كل مرة بحاول إن أطلع منه
وكل مرة بينتهي بيا المطاف بحفرة أعمق من اللي قبلها، بضياع ويعني استهلاك دوباميني رهيب من ريلز انستجرام ومن ريلز تيك توك. وما عنديش تيك توك بالمناسبة، لكن في بعض الأوقات ممكن تلاقيني نزلته عشان انزل ريل ونسيته على الموبايل ومسحتوش وبرجع امسحه تاني، وافلام نتفليكس ومش عارف مين، واستهلاك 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 واستهلاك، وبنسى ان انا كبير. وده اللي انا جاي اتكلم عنه النهارده، ان الحياة تمشيك كما تشتهي. ده شيء مش كويس، لان اللي فهمته واللي عارفه ان كل فعل كان صغير او كبير بتعمله النهاردة، وكل عادة انت بتزرعها في نفسك، هي بتتراكم وبتشكل نفسك المستقبلية. اي حاجة انت بتعملها النهاردة وماشي فيها، لو انت حتى مش ماشي بوعي كافي ومش باصص لقدام ومش عارف مين، وده الطبيعي يعني اي جس في هذا السن، ان انت بس حاول يعني حابب تعيش اللحظة وبتاع، ان آم، ان ده هيكون في الاخر بني ادم جايز انت ما تحبوش. وانا شايف ان هو يجب عليك بنفسك انك تحدد البني ادم اللي هيتكون في المستقبل ده انت هتحبه ولا لا، او يعني تحاول توصل لصورة انت حاببها من نفسك في المستقبل. وعلشان كده لازم يبقى عندك خطة لوقتك، ولازم تتحكم في وقتك. في كتابه هعمل نفسي بقى يعني على اساس ان انا مثقف وبتاع، انا كنت بتفرج على ملخص كتاب اصلا، وهعمل نفسي في حلقة يوتيوبية هقول لك في كتابه ديجيتال مينيماليزم، بيقول الكاتب نسيت اسمه يا نهار ابيض، كال نيوبورت. بيقول يعني الفكرة، وهي فكرة بجدها جميلة جدا، وفكرة يعني قد تعرفك الحجم الكارثة اللي انا وانت فيها، وهي الانترنت والفيسبوك والسوشيال ميديا ومش عارف مين اتعملت من 2010، يعني بقالها تقريبا 13 سنة. لو حضرتك من 2010، وانا عارف ان انت قد تكون اصغر من كده، ولكن ممكن تحسبها على مستقبلا، من 2010 لحد 2023، كل يعني هو كان حاسب على الحسبة دي، احنا في 2024 انا عارف، ولكن ال 13 سنة دول اللي عدوا من 2010 لحد 2023، لو كل يوم فيهم انت كنت بتقعد على موبايلك ساعتين، وانا عارف ان ده رقم قليل جدا جدا جدا، يعني باللي بيحصل اصلا، احنا ما بنقعدش ساعتين ده اللي بنقعدهم لما بنقوم من على السرير الصبح. ال 13 سنة دول لو كنت بتقضي فيهم كل يوم ساعتين على السوشيال ميديا، فانت قضيت من عمرك سنة كاملة على الانترنت. والمشكلة ان السنة دي يعني هي راحت، والحوار هنا حتى ما بتكلمش على حوار السوشيال ميديا بس انا عايزك تاخد الكونسبت ده وتطبقه على اي عادة انت بتعملها عندك في يومك. لو بتعمل فعل معين لمجرد ساعتين في اليوم لحاجة لمدة زي 13 سنة دي بدون وعي منك انك بتعمله، فانت ضيعت السنة من عمرك بتعمله. والوقت مش زي الفلوس راحت جت بتروح وتيجي، يعني بتنقص وتزيد وتطلع، هتعوض النقص اللي فيها بانك تشتغل اكتر، هتعوض اللي مش عارف مين، ولكن الوقت هي الحاجة الوحيدة، ده اللي ادركته، الوقت هي الحاجة الوحيدة اللي لا تعوض، والوقت هي اغلى حاجة. فكون ان انت مش ساعتين بقى، خليهم 4 ساعات، انت ضيعت سنتين من حياتك. 6 ساعات انت ضيعت 3 سنين من حياتك. 8 ساعات انت ضيعت 4 سنين من حياتك، والعداد بيعد. وفي دراسة قالوا ان الايه، ان انت عشان تتقن اي مهارة جديدة في الحياة يعني، وتكون بروفيشنال فيها، مش بس انك بتعرف تعملها، يعني انت محتاج انك تعمل الحاجة دي بشكل مستمر 10,000 ساعة. 10,000 ساعة ده انا مش عارف، خلينا نكالكوليتها سريعا. 10,000 ساعة ده يعني تقريبا ما يقارب السنة. فكل سنة انت عمال تضيعها من الوقت ده، لو كنت الساعتين دول استغلتهم في انك تعمل بيهم حاجة، انت شوف بقى كان زمانك محترف، مش في حاجة واحدة، في كام حاجة. يعني انا بشوف ان كلنا عندنا حاجات كتير نفسنا اننا نعملها. انت نفسك تتعلم تصوير، وحد عايز يتعلم مش عارف يلعب تنس، وحد عايز يتعلم يسوق عربية، وحد عايز.
انت الحاجة دي اللي انت عايزها دي لو اديتها ساعتين بس من يومك على فترة طويلة، وطبعا انا عارف ان هو انت عشان تديها ساعتين من يومك لمدة 13 سنة ده يعني حاجة متخلفة جدا، يعني مش هيكون الهدف ان انت حاطه دلوقتي عشان يتحقق بعد 13 سنة. بس انا بتكلم في ان انت لو خليتها عادة، ما انت مش لازم تبقى بروفيشنال، انت هتكون كده كده يعني عندك السكيل في وقت اقل من ده بكتير، ولكن انك تكون سائق سيارات محترف او مش عارف مين. تخيل لو انت كنت بدل ما بتلعب على الموبايل ولا مش عارف مين، عملت اي حاجه او اي عاده انت ما بتحبهاش بتقعد تعملها بشكل يومي، لو بدلتها باي حاجه انت بتحب تعملها مهما كانت، يعني كانت ترفيهيه او إن كانت هتعود عليك بنفع في المستقبل، انت هتبقى محترف فيها. يعني لو انت بتحب الافلام مثلا، لو بتتفرج كل يوم على فيلم في الساعتين الثلاثه اللي انت بتقعدهم على الموبايل دول، انت هتبقى مكتبه افلام بعد كام سنه يعني تمام. مش لازم ان انا اقول لك انت بقى يعني هتبقى بقى لازم تضيعهم بقى في انك تتعلم برمجة وهتبقى مش عارف مين في المستقبل، ولكن ده قرارك. هل انت راضي عن انك تضيع سنين من عمرك عشان تبقى بروفيشنال يوزر للانستجرام؟ دي الفكرة اللي جت في دماغي من السوشيال ميديا. وغير كده عندي شوية افكار بخصوص السوشيال ميديا، ان السوشيال ميديا بتضرنا جدا، بتضرنا. تفتح تويتر تلاقي 700 مليون مشكلة، كل مشكلة فيهم ملهاش أي علاقة بيك. والمشكلة الأكبر بقى اللي هي المفروض تبقى مشكلتك، اللي انت أصلا مش حاسسها مشكلة، إن انت بتنشغل بمشاكل كل الناس دي. مشكلة الحد الغني جدا اللي في التجمع، اللي معرفش عمل ايه، ومشكلة الشخص اللي دخل ماكدونالدز، ومشكلة ومشاكل مشاكل مشاكل، وانت عمال تتخانق هنا وتتخانق هنا وتتخانق هنا وتتخانق هنا، وتبص على ده وتزعل وتبص على ده وتعيط، وخبر يحزنك وخبر يفرحك وخبر وخبر وخبر. اوف ليه؟ عقلك يعني استحالة يدرك كم هذه المعلومات ويكون برضو عنده الاستعداد الكافي لانه يتعلم حاجة جديدة، ولانه يركز في حياته، ولانه يشتغل، ولانه ينتج. مفيش. لان احنا قدرتنا محدودة، والقدرة دي اما انك هتستغلها في حاجة صح، واما انك هتستغلها في حاجة غلط. اما انك هتاخد بيها معلومة تفيدك، او هتاخد بيها معلومة ملهاش لازمة. واحنا لو لاحظت هتلاقي معلوماتنا كلها نقص، هتلاقي ان احنا عارفين كام حاجه هنا، وعارفين كام حاجه هنا، وعارفين كام حاجه هنا، وعارفين كام حاجه هنا، ولكن احنا ما عندناش حاجه عارفينها. انا ما اقدرش ادخل اجي النهارده اكلمك عن موضوع كده اهو متخصص جدا واقعد اكلمك فيه. لازم تلاقيني اروح واجي ومش عارف اسم الكاتب ومش عارف اسم ليه، لان هي دي بقت حياتنا، شويه معلومات طايره كده في الجو، بنلقط حاجه من هنا، بنلقط حاجه من هنا، بنلقط حاجه من هنا، بنلقط حاجه من هنا، وبنفتكر ان احنا عارفين، ولكن في الحقيقه احنا ما اديناش الوقت الكافي لنفسنا علشان نعرف. في تجربتي خلال الثلاث ايام اللي فاتوا دول من غير موبايل، يا الله يا الله، انا مش اول مره اجرب ابعد عن الموبايل، بس اول مره انا سبته بعيد اصلا في بلد تانية عشان هسافر له ساعه ونص رايح وساعه ونص جاي عشان اجيبه. فما فيش موبايل معايا، موبايل زراير كده وخلاص. في قابلتني بعض التحديات يعني، وخليكوا بس معايا علشان انا مش هتكلم عن ده، بس انا عايز اتكلم عن ان احنا يعني قد ايه احنا مش مستوعبين اننا كبرنا، وايه اللي المفروض نعمله اصلا. يعني لو انت قرفان من الموضوع ان انا عمال اجي على الجرح قوي، وانت بتقعد وانت بتعمل وانت بتنيل وبتاع، وحاسس ان انت لا، ولا بعمل كل ده، انا ضيعت كل ده. فيا معلم والله انا ما بقولش كده عشان انا جامد وعشان انا بنظر عليك او كده، انا بقول كده عشان انا قلت لنفسي الكلام ده علشان ابعد. وانا بعد بقالي 3 ايام، ما مش جاي اكلمك انا بقالي سنه وجاي بقى اقول لك اللي انتوا عاملينه ده وايه اللي مش عارف ايه، ولكن انا جاي بس ايه، عايز يعني لو الفكره دي ما كانتش في دماغك ازرعها. يعني الله اعلم، جايز ان انت لما تسمع الكلمتين دول تفكر فيهم والموضوع ايه، ينتهي بيك المطاف بان حياتك تبقى احسن بشكل او باخر يعني. فانا بس عايز اتكلم عن الموضوع ده علشان كده في تجربتي خلال الثلاث ايام دول يعني في تحديات قابلتني. واحد، انت يعني فكرة ان انا مخطط الحمد لله، يعني كنت مخطط يومي بالظبط جدا، اوكي ما كانش في طاقة كتير بتروح في التفكير.
ولكن انا عايز اسمع حاجه وانا ماشي في الشارع، رحت الجيم عايز اسمع حاجه، في مواصله عايز اسمع حاجه، كنت مسافر ومروح ومعيش مابس ومعيش حاجه فدي كان يعني من بعض التحديات اللي قابلتني، ولكن في الاول وفي الاخر بتقدر ان انت تتعامل معاها يعني. ان انا باجي اطلب اوردر عن ابلكيشن اونلاين، مش هنعمل له اعلان، ف فما عنديش الابلكيشن، اكتشفت ان ليهم سايت. عايز اوثق حاجه، اصور حاجه مش عارف مين، فما فيش. عايزه دي شويه حاجات قابلتني، ولكن في المقابل ان انا مش كل شويه ماسك حاجه في ايدي عمال افتح واتساب اتشيك حد بعت لي مسج ولا لا. حتى انا قافل النوتيفيكيشنز، ان انا قافل النوتيفيكيشنز، ولكن عشان قافل النوتيفيكيشنز بيفضل عندي الوسوس بتاع حد بعت لي، حد عمل لي، حد مش عارف مين، وهو اصلا مش مهم يعني، ومحدش بيكون باعت حاجه في الاخر يعني. تفتح انستجرام كل شويه، تفتح واتساب كل شويه، تفتح مش عارف مين كل شويه، وعمال رايح جاي، وتخلص تاسك وتيجي تمسكه، وتخلص مش عارف ايه وتيجي تمسكه، وحطه جنبك وانت بتشتغل وتروح له كل شويه وبتاع ومش عارف. فاكتشفت ان هو كان فعلا واخد من طاقتي كتير جدا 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 جدا، واكتشفت ان انا فعلا ما عنديش وقت استعمله. فالتلات ايام دول انا كنت مركز في حياتي 100%. انا ما بفكرش في اي حد، انا بفكر فيا وفي اللي المفروض اعمله. وده اللي انا عايز اتكلم عنه كمان شويه، ان انت لازم تكون اناني الفتره دي، وهقول لي. فانا كنت مرتاح، حاسس ان انا ماسك حياتي بنفسي. الراجل ابتدى يخبط في دماغي تاني، وحاسس ان انا الكلام هيبتدي يتوه مني. واكتشفت ان اليوم كبير، يعني اليوم طويل قوي فعلا، ان انت ممكن تعمل حاجات كتير قوي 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 في اليوم، بس انت ما بتستغلش الوقت صح. والله العظيم ما بقولكش انت شخصيا، يعني ممكن اعتبرني بكلم نفسي، بس الواحد ما بي ما بيستغلش الوقت صح. وننتقل على النقطة اللي بعدها ونقول ان احنا كبرنا. يعني احنا كبرنا بقى، يعني انا من كام شهر كان عندي 20 سنة، او انا ستيل عندي 20 سنة، يعني ما جبتش ال21. ولكن فجأة ببص في الكالندر وبتاع، النهاردة كام؟ النهاردة 8/10/1، انا عيد ميلادي 8/4، فاضل 3 شهور. ابص على نفسي كده واللي هو انا كنت 20 سنة وبقول خلينا نمشي بالهداوة ومش عارف مين، وين بوم 21، بوم 21. وسنة هتجيب سنة هتجيب سنة، الاقي نفسي 22، في 23، في 24، في 25، في بتاع والسنة اللي راحت دي انا مش حاسس ان انا تطورت فيها كفاية، لا فكريا ولا ثقافيا ولا يعني ما اكتسبتش حاجة جديدة. انا كنت شغال باللي عندي وعايش باللي عندي. ما حسيتش ان انا اتضاف لي اي فاليو. انا حسيت بس ان هو ربنا كرمني في حته، اتيسرت في حته، مش بس ما حسيتش ان انا نفسي ما حسيتش ان اتاد فاليو ليا. ولو ان فيه، يعني انا متاكد ان فيه، ويمكن عارف كام حاجه، بس مش موضوعنا يعني. ولكن انا ما كنتش راضي عن الموضوع. والعشرينات يعني كما سمعت من كتير هي السن اللي احنا بنبتدي ننضج فيه. اللي هو انا ما حسيتش اني ناضج كفايه ابدا قبل فعلا ما اتم 19 سنه. ومن بعدها الزيادات اللي بقت بتحصل في دماغي والفاليو اللي بيتضاف ليا سنه ورا سنه ما بقاش بنفس قدر الكم اللي كان بيتضاف قبل كده. اللي هو من 11 ل 12 في جاب حصل، من 12 مش للدرجه دي يعني، بس خلينا نقول مثلا السنه اللي هي بتاعت 14 15 كان فيها جاب، 15 16 فيها جاب، 16 17 فيها جاب، لحد ما وصلنا ل 19 كان فيها جاب. بعد 19 حاسس ان السنه ورا سنه بتيجي حته صغيره بتضاف، لان انت اصلا حاسس ان الواحد جزء كبير منه ناضج، ما عادش يعني هيتضاف له كتير قوي، بقى هيتضاف له نمانم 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 حلوه، نمانم دي نمانم نمانم، لحد ما يتكون الشخص التلاتيني اللي مش عارف ايه وبتاع وكده. والفترة دي هي اللي الواحد بيبني فيها نفسه لقدام. فانت بتختار تقضيها ازاي، خروجات ولعب ومش هتتبسط، والله هتتبسط مش هقول حاجة. بس لما توصل 30 سنة هتزهق، وهتلاقي نفسك ناقصك كتير عشان تلاقي شغل، وهتلاقي نفسك معكش الفلوس الكافية اللي انت هتتجوز بيها، وهتلاقي نفسك معكش مش عارف مين وبتاع وكذا وكذا. واللي انا ما كنتش مستوعبه، لان احنا لسه طالعين على السن ده جديد، ان احنا كبرنا واهدافنا المفروض تكون كبيرة. يعني يعني اهدافنا زمان كانت ايه؟ اهدافنا زمان ان هي ان احنا عايزين هنقضي يوم حلو، هناكل، هنشرب، هنتعلم حاجة جديدة، هنعمل فيديو خطير، لو حد بيصور بيعمل مش عارف مين فعايز يطلع الحاجة اللي بيعملها حلوة بتاع. ولكن في هذه اللحظة انا حاسس ان اهدافي اكبر من كده. حاسس ان في اهداف احنا فاكرين ان هي بعيدة علينا، وفاكرين ان احنا مش المفروض نفكر فيها،
بس فعليا احنا بس مش مستوعبين اننا كبرنا. وهي حاجات زي الجواز، ازاي تكون جاهز عشان الجواز، سواء نفسيا وماديا واي جانب تاني انت محتاج تنميه في نفسك عشان تعرف تتجوز. الشغل والكارير، كمان كام سنة المفروض هتبقى اب او هتبقى رجل مسؤول جدا عن نفسك وبيتك ومش عارف مين وبتاع، والسنين بتعدي تجري زي ما احنا شايفين كده. ولما جيت افكر في الموضوع لقيت ان هو ده حقيقي فعلا. انا المفروض ان ما افكرش النهارده في البت اللي عايز احبها، اللي عايز اكلمها في الكليه، وانا بكلمكم بجد والله. مش المفروض افكر في البت اللي عايز اتكلم معاها في الكليه، واللي عايزها نسهر مع بعض ونتكلم في التليفون ومش عارف ايه وبتاع والكلام ده اللي انا قلته لنفسي. انا المفروض افكر في حاجه اكبر من كده بكتير، وانا محشور في دايره، محشور في دايره يعني ما بتفكرش في الحاجه دي. فبالتالي هفضل وسطهم وهوصل معاهم لنفس النتيجة اللي انا عارف وانت عارف ان هي مش تبقى حلوة في الاخر. انا مضطر افكر بره هذه الدايرة في اللي المفروض يحصل. انا مضطر اني احط الهدف الكبير قوي اللي محدش حطه ده في الحسبان وهيتفاجئ بيه قدام، احطه انا قدامي. انا محتاج اتجوز. طب انا عشان محتاج اتجوز انا محتاج فلوس، انا محتاج دينيا ابقى فاهم موضوع الجواز ده عامل ازاي، محتاج افهم ازاي اتعامل مع بني ادمة، محتاج افهم ايه الحاجات العيوب في شخصيتي اللي المفروض احسنها علشان مش عارف ايه. ده من ناحية الجواز. طب من ناحية الفلوس، انت هتحتاج كام عشان تتجوز؟ ده انت محتاج ومحتاج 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 ومحتاج. طب هتحقق دي ازاي، وهتحقق دي ازاي، وهتحقق دي ازاي، وهتحقق دي ازاي، وهتحقق دي ازاي؟ طب من ناحية الكارير، يعني بحس برضو ان احنا دايما بن استيميت نفسنا وما عدناش عندنا القدرة على اننا نحلم بحلم كبير. يعني زمان واحنا اطفال واحنا صغيرين وبتاع، كنا لما بنيجي نحلم مثلا وعايزين بنلعب كورة مثلا او اي حاجة، كنا بنقول اننا عايزين انا عن نفسي مثلا كنت بقول ان انا هبقى لعيب كورة في ريال مدريد، ومصدق نفسي قوي انا هبقى لعيب كورة في ريال مدريد، ومصدق وبسعى لده لحد ما حصل شويه حاجات كده خلاص. ممكن نبقى ده موضوعنا في حلقه تانية. وبرضه لما كبرت شويه وابتديت اعمل فيديوهات على يوتيوب ومش عارف، انا هكون احسن حد بيعمل فيديوهات على المش عارف ايه وبتاع. وحصل شويه حاجات كده ممكن نخليها الحلقه التانية. طيب. ولما اجي ابص لنفسي دلوقتي زعلت من نفسي قوي والله. يعني لقيت ان الراجل بيخبط. السلام عليكم، ازي حضرتك، عامل ايه؟ انا هكمل مش هينفع اقطع الفلو، بس هحاول ان انا اكتم وداني بقى يعني. زعلت من نفسي قوي. حسيت ان انا مستني الراجل، ان انا لازم استنى الراجل اللي تحت ده يبطل تخبيط، فمعلش هنقطع الفلو. يا لهوي. اوكي بطل، نكمل بسرعه. زعلت من نفسي قوي وحسيت ان هو انا ما عنديش هدف كبير. انا لما سألت نفسي انت هدفك ايه، لقيت ان انا بقول ان انا مش عايز حاجة. وحسيت يا لهوي، نور اللي من سنتين، وحد قالها لي، واحد صاحبي قالها لي، قال لي انا مش مصدق ان انت نور اللي من سنتين اللي كنت عايز تتعلم كذا وتعمل كذا وعايز تاخد كورس في كذا وتعمل كذا وتعمل كذا وتعمل كذا وتعمل كذا وتعمل كذا وتعمل كذا، بتقول ان انت مش عايز حاجة دلوقتي. وجعتني قوي. فانا محتاج ان انا ما اقولش ان انا عايز اعمل فيديو كويس، انا محتاج ارجع تاني اقول ان انا عايز ابقى اكبر صانع محتوى مش في مصر، في الوطن العربي. واصدق ان انا هقدر اكون ده في يوم من الايام، واسعى لده بساعتين في اليوم، ساعتين في اليوم. ومحدش هيشوف نتيجة ده غير بعد 13 سنة، وابقى انا مؤمن من جوايا ان الهدف ده موجود والهدف ده هوصل. واصدق في الحلم الكبير البعيد الغريب ده واسعى له، ومرضاش باللي انا فيه واقول لا انا مش عارف ايه بتاع. طبعا ده رضا عكس الرضا يعني. في الرضا اللي هو الرضا الحلو والزهد اللي مش عارف مين، وفي الرضا اللي هو النابع من ضعف وخوف، ونابع من قلة طموح وقلة رغبة في بذل مجهود وكده. فحاسس ان احنا المفروض نرجع روح الطفل اللي بيحلم ومش شايف صعوبة الحاجات اللي في الدنيا دي قدامه، لان هي الحاجات دي اللي وصلت اي حد جامد جدا في الحتة اللي هو فيها للحتة اللي هو فيها. ان هو بس كان عنده حلم، بس كان صدق فيه، وصدق ان هو ممكن يبقى في يوم من الايام. وانا حاسس ان انا محتاج ارجع اعمل ده تاني، وحاسس ان انا اقدر اكون اكبر صانع محتوى في الوطن العربي. انا اقدر اعمل ده، واللي عمل ده مش احسن مني في حاجة، ما عندوش حاجة احسن مني، ما بغض النظر عن اختلاف ظروفنا، ولكن
ادام في بني ادم قدر يعمل حاجه معينه، اذا انا لو حطيت المجهود الكافي هقدر اعملها. المشكله في ايه بقى؟ المشكله في ان انا مضيع في وقتي وفاكس لحياتي، ومش بحط المجهود اللازم لعمل الحاجه دي، متخيل ان هي هتيجي ببلاش، وهي مش هتيجي ببلاش. لو هتيجي ببلاش كان زمان كل الناس هناك دلوقتي. فاحنا محتاجين نفهم ده. النقطه اللي كنت بقولها هي ان احنا كبرنا، واهدافنا لازم تكون كبيره، ويجب اننا نستوعب ان سنين الجامعه دي عدت بالنسبه لناس كتير، وهتعدي علينا هوا، ويا هنتبسط بعدها باللي عملناه في الكام سنة اللي احنا لسه يا دوب بننضج فيهم وقادرين نبني نفسنا فيهم، علشان بعد كده يبقى عندنا حاجة صلبة نقف عليها، ونقدر اننا نبقى حاسين بقيمتنا كده ومحققين ذاتنا كده، ويتبصلنا زي ما بنبص للناس الجامدة جدا، اللي احنا بدل ما نقعد نتفرج على ماتش كورة ونشوف كريستيانو، كريستيانو ونتبسط بانتصارات كريستيانو، ونتبسط بانتصارات الرياضي الفلاني والممثل الفلاني وعالم الذرة الفلاني ومش عارف مين. ليه ننسب لنفسنا انتصارات وهمية احنا ما عملناهاش، ونبقاش احنا الناس اللي بنحقق الانتصارات دي؟ ليه؟ فكرة بفكر فيها كتير جدا. انت ليه تقعد تتفرج على رياضي ما او اي حد ما، وتفرح جدا ان هو كسب، وتحتفل ومش عارف ايه، وتجيب حاجة ناس تحتفل وتفرح وبتاع؟ وانا هقولها وعارف ان هي قاسية جدا، ولكن لان انت مش قادر تحقق الانتصار ده، وبتستمتع بمعركة آمنة، وبشكل آمن بحد تاني خاض الصعوبات ووصل للمكان وانتصر في الحاجة اللي انت كان نفسك تبقى مكانه فيها، وانت بشكل ما بتحس ان انت اللي حققت الانتصار ده، وبتقعد تتفرج وتتبسط على الشخص اللي محقق الانتصار اللي انت المفروض تكون محققه في اغلب الاحيان. ممكن في كتير من الاحيان ما نشطر فيه وبنستمتع وبنضحك وبتاع، ولكن في اعماقك من جوه لو فكرت فيها هتلاقي ان ده الواضح، ان في حد بينتصر وفي حد بيتفرج على انتصاره ويتبسط بيه. انت عايز تكون انهي واحد فيهم؟ ها. ومن الحاجات اللي ساعدتني ان انا افكر بهذه الطريقة، واحاول اني اصنع بعض الخطوات لان اتغير، هي نظرتي عن الابوة. وزي ما قلت قبل كده في حلقة، ان انا اكبر احلامي ان انا اكون بيت صحي، الدين والحب بيحركوه، و... ويكون فعلا دافي وفعلا حلو وفعلا كويس، واكون اب وزوج كويس. لما كنت بفكر كتير وبشوف بقولها من حاجات حواليا كده كتير، ان راجل ماشي مع ابنه الصغير ومش عارف ايه وبتاع وكده، وباجي ابص على الاب ده بحسه مش كبير قوي، ان الفرق بيني وبينه مش خرافي، وبحط نفسي مكانه وبسأل نفسي، هو انا مستعد اكون مكانه؟ طب هل هو اصلا في وضعه ده مستعد انه يربي الشخص اللي هو ماسكه في ايده وماشي بيه ده، ولا هو مش مستعد؟ هل هحب ابقى اب وعندي مشاكل الدنيا والاخرة، وحاسس ان انا مش قادر اشيل مسؤولية، وحاسس ان انا ما عنديش معرفة كافية في الدينية او غيرها، لما ابني يجي يسألني سؤال ما اعرفش اجاوب عليه، ولما مراتي تعوز مني اصلح حنفية الحوض ما اعرفش اصلحها، ولما مش عارف ايه يحصل مش عارف ايه، ولما مش عارف ايه يحصل مش عارف ايه. فحسيت ان هو طب ماشي، انت نفسك تكون اب كويس وزوج مش عارف مين وتكون الاسرة بتاع، عملت ايه لده؟ عملت ايه لده يا معلم؟ اصلا ما تمشيش بالحب، مش هتمشي بالحب ان انت الدنيا عايزه تبقى حلوه ولذيذه ومش عارف ايه. لا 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 لا، مفيش حاجه تمشي كده. فحسيت ان اي حاجه انا ببنيها لنفسي دلوقتي، واي حاجه انا بعملها لنفسي دلوقتي، هي عشان البيت ده، عشان البيت اللي انا عايز ابقى فيه في المستقبل، عشان ابني، عشان مراتي اللي انا ما اعرفهمش، والله اعلم كان ربنا رزقني بده ولا لا في المستقبل، ولكن كل اللي انا بعمله دلوقتي هيصب هناك، ويجب ان اكون مستوعب ده. يجب ان اكون مستعد لسؤال ابني عن انت لما كان عندك 20 سنة كنت بتعمل ايه، او عن بابا هو ربنا خلقنا ليه، او عن اي حاجة تانية. لو جه سألني ايه الحاجة الصح المفروض يعملها وايه الحاجة الغلط، ما ينفعش اكون مش عارف. لما يبقى عندي ابن واسره ومش عارف مين، ما ينفعش ما اكونش عارف انا، ما ينفعش ما اكونش قادر البي احتياجاتهم.
ما ينفعش ما اكونش فاهم المفروض اتعامل معاه ازاي واتعامل معاها ازاي. انا ما ينفعش اكون اب لو فضلت زي ما انا كده. وعلشان انا لازم اكون اب ومش بعيد ان اكون اب قريب، فانا يجب ان اشوف كل النواقص اللي جوايا اللي هتمنع صورة الاب اللي انا راسمها في دماغي دي عن انها تبقى موجودة، واعالجها. ومنها هي احترامي لوقتي، التزامي بالحاجات اللي انا عايز اعملها في حياتي وشيلاني للمسؤولية، والنمو الفكري اللي انا محتاجه علشان ابقى اب كويس. فاعتقد نظرتك او نظرتك بوجهة النظر دي عن فكرة ان انت هتبقى اب في يوم من الايام وزوج، وفكرة ان انت هتبقى ام وزوجة، قد تخليكي تغيري حاجات كتير قوي، او انت تغير حاجات كتير قوي من الحاجات اللي انت بتعملها في حياتك النهاردة. لان زي ما اتفقنا كل ده هيصب فيك في المستقبل، ومنه على مراتك وابنك. فهل بوضعك الحالي مستعد، لو انت دي حاجة يعني بتسعى لها وحاببها وبتاع، ولكن هي كده كده هتحصل في يوم من الايام، دي سنة الحياة يعني، هل انت بوضعك ده مستعد تكون اب بكرة؟ لا. خليني اقول لك لا. او يا عم خلاص جاوب انت. انا اسف يا عم ان انا جاوبت. هل انت مستعد تكون اب؟ ومش عارف انا ليه حاسس الموضوع يعني برضه واخده شخصي زياده عن اللزوم. والله يعني انا عارف اللي هو يبان شخصي، بس انا حاسس ان انا حاطط صوره لنفسي قدامي وعمال اكلمها، فاستحملني يعني يوشي. هل انت مستعد تكون اب بكره؟ هل انت مستعده تكوني ام بكره؟ هل انت فاكره ان ده بعيد؟ هل انت فاكر ان ده بعيد؟ لا مش بعيد، احنا بس مش مستوعبين اننا كبرنا. من الحاجات اللي كنت يعني سمعتها زمان في بودكاست على تيدكس كده، عاملين بودكاست تيد مش عارف بيبقى، مش عارف اسمه ايه بالظبط، بس هتلاقوه على ابل بودكاستس. في تيدات كتير كده، في تيد هيلث وتيد مش عارف ايه وتيد مش عارف مين. ففي احد حلقات تيد توكس او حاجه زي كده، بودكاست كده صغير، كان في فكره بتتكلم عن احنا مين اصلا يعني. وده اعتقد ان هو يبقى موضوع حلقه في المستقبل. ولكن عايز اقتبس منه حاجه بس صغيره، وهي ان هل احنا بنقدر نفكر فينا في المستقبل على اساس اننا نفس الشخص اللي عايش دلوقتي؟ واللي اكتشفوه ان في الحقيقة احنا بنشوف نفسنا في المستقبل شخص منفصل عننا، وعلشان كده دايما ما بنديلوش حقه الكافي. ان رغم اننا بني ادم واحد، ان والله انا باكل وبشرب اللي انا عايزه ومش عارف مين وبتخن وبعدين في واحد في المستقبل هيتضرر من كل ده، يشيل هو شيلته بقى. دي الطريقة اللي عقلنا بيشتغل بيها، اننا ما بنفكرش فينا في المستقبل على اساس اننا نفس الشخص، احنا بنفكر فينا كشخص تاني. وبالتالي ما بيكونش عندنا الدافع الكافي اننا نغير من حاجات كتير احنا بنعملها النهاردة علشان نريح الشخص اللي في المستقبل ده، لان هو في عقلنا مش احنا. ومعرفتي بالمعلومة دي اعتقد غيرت كتير، يعني بتغير بشكل او باخر في افعالي النهارده، لاني دايما بقيت حاطط جمله قدامي كده، وهي اي حاجه بتعملها، يعني اي حاجه هتسهل على الشخص اللي في المستقبل ده حياته اعملها. كل اللي انا بقوله النهارده وكل اللي انا قلته حتى بما فيهم الجمله دي، انا مش ملتزم ب 80% منه. ولكن هي حاجه يعني يعني زي ما قلت انا مش مثالي، انا الكلام ده بقوله اللي هي قبل ما اقوله ليكم. و... وزي ما قلت هو فادني بشكل او باخر، واعتقد ان هو يفيد جزء يعني عدد منكم. لو انت معايا لحد دلوقتي فانت اكيد قاعد علشان في شيء ما، يا اما انت زهقان ومش لاقي حاجه تسمعها فقلت خلينا بقى اخلص الواد ده عقبال ما يخلص اكون مش عارف ايه، يا اما يعني خدت حاجه من الكلام وقاعد حابب الموضوع. آه ف... فأتمنى يعني فعلا تكون خدت حاجة من الكلام ده. وكان لازم كان لازم أقول ليه قبل ازاي. أي هدف بنحطه قدامنا وأي حاجة بنقرر إن احنا عايزين نغيرها في حياتنا،
مشكلتنا دايما فيها ان احنا بنبدأ بازاي، ما بنبدأش بليه. ازاي ان انا اقلل السوشيال ميديا، ازاي ان انا احافظ على وقتي، ازاي ان انا. بس انت كده بدأت غلط. يعني انت بدأتش بليه المفروض احافظ على وقتي، وليه المفروض اقلل السوشيال ميديا. وهو دي المشكلة تقريبا اللي كانت عندي في كتير من الاوقات، اللي كنت بقرر فيها ان انا المفروض ابطل، وان انا المفروض اعمل، وان انا المفروض اسوي. واعتقد ان الحلقة دي هتبقى حلقة جميلة جدا بالنسبة لي ارجع لها لما اكون نسيت ليه. لان ليه هو اللي هيخليني وانا بعمل كل حاجة قررت ان اغيرها، وانا بحط ازاي اعمل كذا، وازاي اعمل كذا، وازاي اعمل كذا، وامشي في خطوات اللي انا حطيتها لنفسي بتاعت ازاي دي، ان انا اكمل. وطول زي ما اتكلمنا بقى، احنا علشان اصلا نعمل اي حاجة في الحاجة، يعني عشان نحافظ على وقتنا ونتعلم ونعمل ومش عارف مين فاحنا لازم نخلي الهدف مش قراية الكتاب، والهدف مش تخليص الكورس، ولكن الهدف هو السيستم. الهدف ان انا اصحى الصبح، اشتغل، اخلص شغل، اتعلم حتة الفلانية، اخلص التاسك الفلانية، هقرا الحتة الفلانية، اعمل الحتة الفلانية، اخلص. مش الحتة الفلانية حتى، ولكن الشكل العام بتاع الموضوع. يعني الهدف ان انا هصحى في صلاة، الصلاة هتتصلى كل يوم، هصحى في شغل او كلية، هتتروح او هتذاكر حاجة فيها كل يوم، في تعلم، مش شرط بقى ان هو في الكورس الفلاني، لانه لو خلص وهو ده كان الهدف ان انا اخلص الكورس الفلاني، فخلاص انت خلصت، شطبت، هدفك راح خلاص، هتقف. زي غلطتي مع الجيم، ان انا هروح الجيم عشان ايه؟ خسيت خلاص بطلت. لكن لو كنت فكرت في ليه صح، وفكرت بعد كده في ازاي، وربطت نفسي باني احقق ازاي، ما حققش الهدف، كنت هكمل في الجيم. ازاي؟ لو انا كنت بقول ان انا بروح الجيم علشان انا عايز ابقى فت، علشان الجيم دون بحسس ان هو التزام، وبيخليني اقدر التزم بحاجات تانية، وبيحط لي ميعاد في يومي، فبيخليني عندي ديدلاين لحاجات معينة، وبيخليني احرك جسمي وما بقاش خامل، وكذا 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 وكذا، وانا محتاج ان ده يحصل في حياتي وبتاع. ازاي؟ بان انا احط يومين في الاسبوع هروح فيهم الجيم في ميعاد معين، على حسب مواعيد الشغل، على حسب مواعيد الدنيا، بس اليومين دول مهما حصل انا لازم اروح فيهم الجيم، ولو نص ساعة او ساعة. اربط نفسي بايه بقى؟ مش اني اعمل العضلة، ومش اني ابقى فت، ومش اني اخس، لكن اربط نفسي باني كل اسبوع اروح اليومين، بغض النظر عن اي حاجة تانية، بغض النظر عن الهدف اتحقق ولا ما اتحققش اصلا. وده اللي هيساعد اعتقد اي حد انه يوصل لاي حاجة، ان هو بس يستمر في عمل حاجة معينة. هقول لكم على حاجة، الحمد لله، ودي برضه حلقة في المستقبل، كل شوية عمال اروح لحتة حلقة في المستقبل واجيب منها حتة واجي. انا حاليا بشكل او باخر، طبعا هو الشغل مش ماشي باحسن احواله دلوقتي خالص، يعني بقى في ايام كتير مفيهاش شغل، والدنيا باظت او بايظة من شهر 11 زي ما اتكلمت شوية. ولكن انا شغال فيديو اديتور. طيب، هل وانا بتعلم فيديو اديتنج في اي لحظة من اللحظات كان في دماغي الهدف بتاع اني اشتغل؟ صدقني لو كان في دماغي اني اشتغل ما كنت اشتغلت. انا كنت ماشي في الموضوع لاني حبه، لاني عايز اعمل انا حاجة، ويعني وحابب ان انا اعمل حاجة مش عارف اعملها ازاي وبتاع وحابب الموضوع يعني. وفضلت ماشي فيه علشان انا بس عايز اعمله، علشان بس انا حابب ان انا اعمل حاجة، اعمل حاجة كل فترة مش عارف ايه وبتاع وكده. وبعدين بسبب ان انا استمريت في عمل هذا الشيء، والشغل ده ما جاليش غير لما قعدت فترة كبيرة مستمر فعلا اني ادت واتعلم واشوف وادور. لان انا اصلا بادت من 2019، بس السنة اللي فاتت كانت اول سنة اخد الموضوع كده واقف معاه واستمر كل يوم كل يوم كل يوم، او مش عايز اقول كل يوم حتى، يعني يا عم كل 3 ايام. تمام. احاول واجرب واعمل حاجة جديدة ومش عارف مين وبتاع. قام الشغل جه. هل انا كان في دماغي ان انا اشتغل؟ ما كانش في دماغي خالص. وده ان هو الحاجه اللي سمعتها برضو في محاضره قبل كده، أو في ايفنت كنت فيه وحد قالها، ان انت بتزرع حاجات في حياتك، عارف؟ بتتعلم حاجه هنا، وب... وبتذاكر حاجه هنا، وبت... وبتاكل حاجه هنا، وبتشرب حاجه هنا، وبتروح ايفنت هنا، وبتيجي من هنا ومش عارف مين. كل الحاجات، كل الدوتس دي، كل الدوتس اللي انت عمال ترميها دي، الحاجه اللي انت عملتها ومش عارف مين، انت ما بتبقاش عارف دي هتودي على فين، ودي هتودي على فين، ودي هتودي على فين، دي هتودي على فين. انت بتعرف ان دي ودت لحتة لما توصل لنتيجة.
you can connect the dots only backwards. انت وصلت للشغل اللي هو مثلا في حالتي، فلقيت ان اللي وصلني للشغل كانت السكيل اللي انا قررت في يوم معين ان اتعلمها، وانا ما كانش في دماغي خالص ان انا همسك اليوم اللي انا قررت فيه اتعلم الحتة المعينة دي، او اعمل الفيديو المعين ده، او مش عارف مين، ان هو هيوصلني لان اشتغل او اعمل فلوس. ولكن لما وصلت لان اشتغل، ايه اللي كان وصلني؟ كانت النقطة اللي انا زرعتها دي. وكذلك اي حاجة تانية، وكذلك اي حاجة تانية. الايفنت اللي انا حضرته هو اللي خلاني اقول الكلام ده في البودكاست النهارده. الكتاب اللي انا قريته هو اللي خلاني اقول اللي مش عارف مين. الفيديو اللي انا اتفرجت عليه هو اللي خلاني. كل الافكار اللي اتقالت في البودكاست النهارده دي هي نتاج استهلاكي لنقط ما كنتش عارف ان انا هستغلها واعمل بيها حلقة. وكذلك كل حاجة بتعملها في حياتك، كل حاجة بيبقى ليها لازمة بتوصل لنتيجة في المستقبل. لما توصل لهذه النتيجة، زي ان انت لو قعدت تلعب وتهزر ايام الكلية وما بتشتغلش وما بتعملش وما بيش في دماغك الاهداف الكبيرة دي، هتوصل لنتيجة. النتيجة دي هتبص هتلاقي ده الكلام ده علشان انا كنت بلعب وبعمل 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 وبعمل. فدي النتيجة اللي انا وصلت لها. من الحاجات برضو اللي جايز اكون عايز اضيفها هي الاستهلاك عموما هو اكتر شيء بيأثر على عقلك. ان كان ايه نوع الاستهلاك، كان استهلاك مثلا على السوشيال ميديا، كان استهلاك لمسلسلات، لافلام، لفيديوهات يوتيوب، لاغاني، لواتيفر. كل حاجة من الحاجات دي بتخليك نفسك. فضروري جدا ان الواحد ياخد باله هو بيستهلك ايه. لو مسلسل، فياريت مسلسل يكون نضيف يضيف لك قيمة. يعني كل ما قدرت انك تحاول تخلي البيئة اللي حواليك كلها تضيف لك قيمة، كل ما كان احسن. كل ما كنت هتبقى بني ادم احسن. لو اتفرجت على مسلسل بيقدم فكرة ما وممتع في نفس الوقت، لو اتفرجت على فيديو يوتيوبي ليه علاقة بشكل او باخر بالحاجة اللي انت بتعملها في حياتك ولكنه ممتع، لو فتحت قريت ارتكلز على الموبايل، ولو حتى بقى برضو يعني مش عارف، بس السر كله علشان تبقى احسن. في جملة جميلة جدا: consume good stuff. فشوف ايه النقط اللي هتحب تزرعها في حياتك، ولازم تقول هزرعها ليه قبل هزرعها ازاي. ومخك وعقلك لازم تحافظ عليهم من الحاجات الكتير قوي السيئة اللي حوالينا، من الحاجات اللي بتاكل فيهم كل يوم عن التاني، واحنا سايبين نفسنا للدنيا كده نتاكل وتودينا وتجيبنا، وسايبين نفسنا للاعلانات، وسايبين نفسنا للانتصارات الوهمية، وسايبين نفسنا للسوشيال ميديا تودينا وتجيبنا براحتنا وخبر. كل الحاجات دي بتاكل عقلك، وانت لازم تحافظ على عقلك صافي وهادي علشان تقدر تكون بني ادم احسن في المستقبل. يا ترى بقالنا قد ايه؟ عايز ابص بصه كده تفاجأ. يا نهار ابيض 51. يا نهار ابيض، يا نهار ابيض 51 دقيقة. انا الحلقة هتبقى لذيذة. اوكي. بس جلسة الثيرابي انتهت النهاردة، والأول مرة تبقى مخطط ليها ان هي يعني تتم في يوم معين، مش نزوة كده جت. وانا حاسس ان انا يعني قلت اللي عندي وكفيت ووفيت. ويعني بتمنى جدا جدا ان انتوا تكونوا استفدتوا اي حاجة من الكلام اللي انا رميته ده ومن الافكار اللي انا شاركتها دي. وبجد بجد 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 بطلب منكم يعني طلب، وهو ادخلوا كلموني يا جماعة. يعني قولوا لي رأيكم في الحلقة، قولوا لي رأيكم عن الأفكار دي، قولوا لي استفدتوا ايه ما استفدتوش ايه، قولوا لي كنتوا بتعملوا ايه وقررتوا ان انتوا تغيروه. صاحبوني احنا اصحاب. فهتلاقوا اللينكات لصفحة البودكاست بتاعت انستجرام في اي حتة. لو كنت بتسمع على سبوتيفاي فهتلاقي اللينك على الهوم بيج، لو كنت بتسمع في اي حتة فهتلاقي اللينك موجود. ادخلوا وابعتولي وكلموني. ما تعملوش فولو فعلا، انا ما بقولش كده عشان تدخلوا تعملوا فولو موضوع انجيجمنت وبتاع. انا عايزكم تكلموني، انا عايزكم تبقوا صحابي. ف فبس الحاجة بقى اللي هقولها على الانجيجمنت: والنبي ما تنساش تعمل لايك وتقيم البودكاست لو بتسمع على منصة صوتية وبتاع، علشان الموضوع يعني بيفرق. لو بتسمع ادي 5 نجوم كده وبتاع، والدنيا هتبقى لذيذة يعني. وبس كده.
شاء الله يومكم يكون لذيذ. لو لسه صاحي، صباح الخير عليك يا معلم. لو هتنام فتصبحي على خير. نكون واحدة مذكر واحدة مؤنث عشان من التفرقة وبتاع، ولازم نبقى في ايكواليتي وبتاع وكده. لو بتطبخ او بتطبخي حاجة في المطبخ فيا رب الاكل يطلع كويس. بتعمل تاسك للكلية فيا رب التاسك يعني يبقى مظبوط وزي الفل. بتأدت صور على اللايت روم يا موافي فيا رب الصورة تبقى لذيذة. سرحان في السقف بتستحمى معرفش ليه برضو. قاعد بتروق اوضتك بتاع، فربنا معاك. في المواصلات توصل بالسلامة. عندك امتحان ومش عارف ما قعدني جنبك ليه، فيعني ربنا يوفقك. واتمنى ان انا اكون يعني ان انت تكون قضيت وقت لذيذ معايا. شكرا جدا على وصولك لهذه اللحظة. بحبك جدا بحبك جدا. مع السلامة.